عطينا له الفرصة لانه جاب مشروع انا personnellement خلعت فيه. يعني قنعك في البداية؟ قنعني بالكلام على كل حال، بالكلام. لو كي يجي وقال هذاك شي كاع وحضر وجاب مشروع وجاب دراهم وجاب un centre de formation، قال كان ندير هكذا وما نديرش هكذا، عندي شيك de 50 مليار وعندي chèque de 50 مليار، si ce n'est pas plus، ندخل ب 50 مليار ومن بعد نزيد ندعم الفريق. هذا الكلام هضروا هو بروحه هكذا. donc هذا الكلام كاع شغل خلانا bouche bée، شغل فتحنا له البيبان، فتحنا له البيبان وخليناه يترأس شبيبة القبائل. وكما كان الحال ترأس شبيبة القبائل ولعب العام الاولاني، ونظن العام الاولاني كان لعب ب l'équipe اللي خلاها الرئيس السابق على كل حال. وكانوا الانصار هي قوة تاع شبيبة القبائل في الانصار من زمان. تلعب بين stade vide كيما كنا نلعبوا حنايا ولا تلعب بين stade archi-comble، c'est pas pareil. كاع joueur déjà في ال vestiaire يشوف ستاد معمر ولا يشوف ستاد فارغ يخرج بامكانيات ضعيفة بزاف. معنويات صح. دار une belle saison certes، mais ومن بعد ما شفنا والو رضوان، on n'a rien vu، même les supporters ils étaient contents. حنايا خليناه يخدم، mais au bout de la deuxième année وراو في العام الثالث تاعو، في العام الثالث تاعو ما شفناش التسيير، ما شفناش الفريق راهو رايح في الطريق السليم، ما شفناش هذا ال projet اللي كان يتحدث عليه، ما شفناش الاموال اللي هضر بهم نجيبهم وين راهم. شاطت. ولا يقول فلان يسال وفلان يسال وفلان يسال. انا نجي نحكم شبيبة القبائل باش نجيب des sponsors، نجيب اصدقاء ليا اللي مدوا لي الاموال، ماشي اللي يسلفوا لي الاموال. باش نجي نحكم انا نروح ندير un crédit bancaire ونحكم وخلاص. غدوة انا هو تحداني، انا نقدر نقول له من غدوه ان شاء الله يدير لنا الاستدعاء، وراني نزيد نهضر فيها على المباشر، ونروحوا للاجتماع وندي معايا un chèque ويبين لنا واش راه يسال ونديرو une petite réunion. وراني هنا انا، ما كاش اللي يقدر يتحداني، هو ما يقدرش يتحداني parce que هو يعرفني ونعرفه. donc خاطر راهو بدا حنا، انا jusqu'à présent راني نهضر على ال volet sportif، مانيش نتحدث الحياة الشخصيه. وراه يهضر وقال ثاني باش نزيد نجاوبو هنايا، قال باللي انا كي جيت لقيتو 7 سنين في الفريق، تسمى واش دار؟ انا نقول لك يا سي ملال، واش درت في 7 سنين هذوما؟ انا premièrement j'étais pas le président de la JSK، انا j'étais un dirigeant. ونقدر نتحدى اي واحد، اي dirigeant عقب من JSK دار واش درت انايا، واش مديت لل JSK انايا. انا j'étais un dirigeant، j'étais pas un décideur ولا j'avais pas le dernier mot. انايا كان رئيس حناشي ربي يرحمه هو اللي كان رئيس الفريق. ولكنك ساهمت. ساهمت في الاخر وكنت في l'équipe dirigeante certes، بصح ما كانش عندي مسؤولية تاع انا هو رئيس الفريق. بين رئيس الفريق و un dirigeant c'est pas la même chose. ça fait deux. donc انايا نتحداه يبعث لي استدعاء، نروح هذيك chèque blanc ونروح نريحو في la réunion، ورينا ال bilan تاعك هذا، ورينا الاموال اللي جبتها نتايا déjà، justifiيني هذا في ال bilan، ورينا ال plus واش دخلك منا ولا moins. c'est حاجة سهلة هذه ما كاش. صح، واضح.